مصر مش هيبيع. ايام مرسي كانوا بيقولوا هيبيعوا الاهرامات وبيعوا سينا، فين الحاجات ديت دلوقتي؟ انتوا جايين دلوقتي تكملوا عليها، فين الحاجات ديت؟ مش الحاجات ديت مش لسه موجوده؟ ودلوقتي بتقولوا عاملين مؤتمر اقتصادي عشان صلح مصر ومش عارف ايه، والمؤتمر ده اساسا جاي من هو في مصر عشان يبيعوا مصر حته حته في بلدي. مصر مش هتبيع.